جيب لها اللفت تاعك تقشر، شوف الله يبارك، هكذا تقشر، هكذا تقشر. جيب لها البطاطا تاعها تقشرها، شوف الله يبارك، تقشر البطاطا. فينا نقشرو exemple الفلفل تاعنا عندنا، حاجة اللي صعيبة، glissé ما تقشرش، تقشر، شوف الله يبارك. كاين exemple نقشرو الطوماطيش تاعنا، الطوماطيش باش نخدم الكناس تاعي انا بلا ما نشوطها فوق الطابون. واحدة، اثنين، deuxième opération واش نحسب؟ عمي شد الحبة تاعك وجبد هيك. la râpe تاعنا تاع طويلة وناشفة ومكسرة، يعني ناكلوها بها بالفيتامين اللي فيها، حاجة ما شاء الله، حاجة روعة. هاي la râpe تاعك. زيد واحدة، اثنين. حبيت نخدم les chips ولا شلايز ولا قليان عمي، ها حط هنا في الراحة تاعك كل شيء. ها les chips. حبيت نحي les taches تاع البطاطا نحي. حبيت نفتح حوت ولا حار ولا سردين ونفتح. هذه تسمى 20 mille، هذه 15 mille، وهذه 10 mille، وهذه 10 mille. تاع 55. وليد السيرية نحسبها له ب 50. promotion 5000 من عندي. هذه شاد دير عمي؟ شديت. تقشر بطاطا خيار زروديه، service rapide وما تعيكش، اقتصادية. رقم واحد، رقم اثنين نحو بها les taches تاع البطاطا. رقم ثلاثة قطاعة ممتازة تاع les décors في les salades هكذا، ان شاء الله يبارك. حبينا نبدلو لهم la forme، نبدلو لهم la forme zigzag. حبيت نخدم les chips يا عمي شلايز ولا قليان، عملي شيبس تاعي، عملي شيبس. حبينا نخدمو الخيار نديكوري، la courgette نديكوري يا عمي، حبيت ب style تاع شبكة، ضربة هكذا وضربة هكذا. هاي الشبكة شوف، شوف الله يبارك الشبكة تاعك تقليها على المباشر. حبينا نخدمو la râpe من هنا، la râpe تاعنا. هذا الله يبارك ما شاء الله la râpe. الله ما شاء الله. هاي la râpe. الله يبارك. الميبرات، الميبرات ها. السومة رخيصة الحاجة. باطل مجانية، قشر بطاطا خيار زرودية واحدة. رقم اثنين تبري باش تدير décoration تاع والو. كي كنتي تستعمليها بالموس خدم لنا الميبرات هذه. هذه نبريها on dirait راني نبري بالقلم الرصاص، الوردة تاعي وضعها وتكبر. نقدروا نستعملوها في اللفت، نقدروا نستعملوها في الخيار، نستعملوها في الزرودية، نستعملوها في أي حاجة تاع خضرة باش تكون décoration تاع وردة باش نقارنوا بها les salades تاعنا. حاجة تسوى 15 mille يعني 15000. منتوج الله يبارك، من يضرب ال marteau ما تكسرش، ماهيش jetable. يقلبها لك الوردة. ان شاء الله. هاي الوردة تاعي فتحيها كيما هكذا، ديروا لها حبيبه زيت في النص وقارنوا les salades تاعك، حاجة ما شاء الله روعه. زيدي عندي الموس هذا واش يدير؟ يقشر بطاطا خيار زروديه، ينحي لنا les écailles تاع الحوت، نزينو به الخيار، نحي به les taches تاع البطاطا و les points noirs، ونخدم به الورده. بينا نخدمو ورده كبيرة نجيبو حبه لفت كبيرة، بينا نخدمو ورده صغيرة نخدمو حبه لفت صغيرة. طوماطيش بيض مغلي قارص تشينه تفاح، ولا matière تاع inox، ماشي حاجة اللي تصدد ولا تحول ولا تزول، تشري مرة واحدة وما تزيدش تعاود تشري. خلاص تفتحوها بهذه الطريقة، نزيدو نحيو لها شوية هنا ونديرو لها حبه زيتون في النص كيما راكم تشوفي، ونقربو بها les salades تاعنا، حاجة ما شاء الله روعه خير من الظالم. تسوى 10 mille 10000، هذه ثاني تسوى 10000، ميبرات تسوى 15 mille، وهذه تسوى 20 mille تاع 55، وليد دي سيريه نحسبها له 50000. زيدوا واش ما فهمتوش. ميبرات شفتوها، هذا شفتوها، وهذه شفتوها، وهذه شفتوها، هذه ما شاء الله روعه. شوفوا واش دايرة، تقشر باليدين، تنحي les taches تاع البطاطا وتقص لنا les gratins والخيار واللفت الجروديه ولا courgette منه، ان شاء الله يبارك، حاجة ما شاء الله. نخدموا بها ال décor zigzag هكذا. حبينا les chips و les rondelles، ما تعيروك ما تشري لا les chips، هاهم les chips قالب واحد ميزان واحد، ينقلاو كاع ولا ينحرقوا كاع هكذا. حبينا نخدموا ديكور تاع شبكة، ها حبه كيما هذه نضربوا ضربه هكذا وضربه هكذا. هاي الشبكة تاعك surtout في البطاطا تخرج الله يبارك، la courgette نقدروا نقليوها نخدموها في الزروديه ثاني، شوفي الله يبارك هي نخدموها. هاي الشبكة حبينا نركبوا la râpe تاعنا سهل، هاي la râpe السلطة تاعنا عندك ثواني، هاي la râpe تاعنا الله يبارك 10000 خير من صوالح. تروح دوكا تشري موس يقول لك 15 mille وما يدير لك والو الموس.